في هذا الفيديو بنكتشف مواقف بسيطة وعفوية بين شيرو أخو نارين بيوتي وزوجته شهد. قبل ما نبلش بالفيديو ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل جديد، وتحطوا لايك على الفيديو واكتبوا لنا رأيكم بتصرفهم. شهد كانت عم تحط شوية ميكاب كده على السريع. شيرو دخل وقال لها: بلا هالميكاب، شو هالحكي؟ ضحكت وسكرت الميكياج، بعدين حطت واقي شمس. قام شيرو قال لها: حطي لي كمان. ضحكوا وسابها ومشي. ف حب اس شوفوا. اس. السلام, السلام عليكم واس اس. احط لك يعني. لا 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 حبيبي، clean makeup و clean girl وابصر شو توسخنيش قلبي دائما. لا تحطي make up طبيعي. مو make up، مو make up، هذا skin care حبيبي. okay شوف. هذا make up care. والله لا، طلع كيف بشرتي صارت احلى. شوف، لا بلا زي make up. الزبده صارت. بلا make up احلى. حبيبي اللزقه جبت لي اياها مش منيحه. بلا make up احلى يا قلبي. okay حنحط هلا واقي شمس. احط لك؟ شو بروع، ما بخليني اسمر صح؟ حطي لي. بديش اسمر. انا بدي اسمر، انا بدي اسمر، بدي شمس تحرقني. هذا ما بخليه تحرقني. لا صح؟ هذا بيحمي راسي البشرة. وجهي. تعال تعال. ما بيسمرني هذا حبيبي. هذا بحمي لك بشرتك حبيبي، بعدين انت اصلا اسمر. بدي كمان. انت لا خلص بكفي. الاسمراني طغيا يما. في عنا اعلان لازم نصوره، لازم نروح على المسبح ضروري. تمزح؟ والله. متى هذا؟ لا واسمعوا guys شو صار، انا كثير بحب ال beach والمسابح وهيك شغلات ماشي، فبعثوا لنا اعلان انه صوروه، هو مثل tint فيه sun proof، فانا قالوا لي انه هذا open script، انت بعت لنا، اكتب لنا سكريبت وبعت لنا. انت حطيت لنا بالبحر صح؟ لانك بتحب البحر. خلص الدنيا كثير شوب هلا. فالسكريبت اللي بعثت لهم اياه انه على اساس انه day in our life انا وشهد انه كيف بال free day كيف نصرفه، يعني شو نصرفه؟ كيف نمضي ال free day تبعنا. فقلت لهم بنروح على المسبح، بخلي شهد تحط هذا ال tint الكريم وبتحكي كمان انه هو sun proof. فقبله ففي عنا روحة مسبح ضروري، نحن نسافر. يعني بكره عنا اعلانين تصوير ضروري، لانه بعد بكره مسافرين. okay ضروري. okay. طالما وصلتوا لهون معناته مهتمين، لا تنسوا الاشتراك و like واكتبوا لنا بال comment شو رأيكم بهيك مواقف.